السلام عليكم، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكون اموركم بخير وعلى خير. كنرحب بكم معايا من جديد في قناة أتروجة شانيل. اليوم ان شاء الله غادي نديكم معايا في واحد الجولة خفيفة في وسط مدينة المضيق او الرينكون. بالنسبة للناس اللي باقي ما عمرهم جاو لهاد المدينة غياخذوا معايا الفكرة، الشوارع في وسط المدينه، في كاين الحوايج، في كاين السوق، فين المطاعم ديال الماكله. المهم كملوا معايا الفيديو واكتشفوا معايا الجديد ان شاء الله. ما تنساوليش like واشتركوا في القناة اللي باقي ما اشتركش وفعلوا الجرس باش يوصل لكم كل جديد، وبارطاجيو الفيديو للناس اللي بغاو يجيو عندنا لهنا للشمال. مرحبا بهم، كملوا معايا الفيديو حتى الاخر. من بعد ما قطعنا الطريق كيف شفتوا معايا في بداية الفيديو، كنا في الكورنيش ولا marchepied ودخلنا لهاد الشارع هذا فين كتلقاو هاد الكرارس اللي فيهم بالنسبة للوليدات اللي بغى الحميص ولا بغى غولال ولا كما كتقولوا نتوما ببوش. المهم هاد الشارع هذا غادي يخرجك في البلاصة فين كاين طوبيسات اولا تاكسيات. هنا كاين العواصر هذا في وسط المضيق ان شاء الله. هاد الشارع فيه محلات كيبيعوا الحوايج ديال ال bal، ديال على برا، كانوا حوايج اولا الفواط اولا ليزور. المهم كاين بزاف الاختيارات بزاف، لان هاد الشارع كله فيه هاد المحلات كيف غادي تشوفوا معايا. بحال هنايا كاين هاد الحانوت هذا الاولاني اللي جبرته في طريقي، يعني في الفواط، في الصبانات، ليزور والحوايج. وبالنسبة للاثمنه كتختلف على حساب الحاجة اللي غتقصي عليها، يعني انا ملي كنسقسي شحال هادي ولا هذا ما كاينش ثمن موحد، كيقول لك كل حاجة والثمن ديالها. كنتمنى تكملوا معايا الفيديو حتى الاخر. غيرك قلت حيلتنا، بك يا الله تعلقنا، بك يا الله يا إله الكون وناصرنا، من غيرك قلت حيلتنا، بك يا الله تعلقنا، بك يا الله جبار الأرض بك الفرج، والصبح يضيء وينبلج، لو شئت إلهي ما هلج، قد شاء الله. قتلوا ركعا وبكيا، رجلا قد دفنوا حيا، يا ربي حقدا صفويا قد جل الله. يا إله وبالنسبة للرينكون ولا المضيق ما عندكش فين تتلف. ملي كنخرجوا من داك الشارع، يعني الا بقيتي غادي نيشان كتلقى غير المحلات، تلقى البلاصة ديال التاكسيات، حتى كتخرج في الموطع فين كاين المطاعم والريستورانتات هيدا، والموطع فين تقول مثلا فين يفطر الواحد وفاين يجلس هو ووليداتو. الاماكن كلها محترمه، غير الواحد طبعا يشوف ويميز فين يجلس. هادو بعض اللقطات من الداخل. دابا هنا غادي ندخلوا في ال centre بالضبط ولا القلب النابض ديال الرينكون. غادي ندخلوا ان شاء الله. هاد اللي قبلتنا هاد العمارة راه من تحت منا كاين كراجات، كاين محلات تما ديال الحوايج جدادين، وكاين حداها واحد محل ديال الساندويش ولا البوكاديوس. المهم كندوز انا دائما تما كنشوفوا عمر وان شاء الله الناس كيشكروا. وبالنسبة حاجات اخرين غادي تشوفوهم معنا، كاينين بحال هاد الشامبوانات. بالنسبة للهميزات اللي كاينين الصراحة هاد العام، وخصوصا في هاد الشهر هذا اللي حنا فيه، شهر 8 ولا اخر 7 الاول 8، دخلت السلعه، كاينه السلعة موجوده. اللي عنده الخاطر يوقف ويشوف ويقلب. ابتداء كتلقى من 5 دراهم، 10 دراهم، وانتم طرح البياسات كتلقاهم مزيونين بزاف. وبعض المرات كنلقاو شي حاجة يعني جديدة وبثمن مناسب. واحد غير هو خصو يخرج بكري مورا العصر كيكونوا مفتوحين ويتخار ويشوف داكشي مع وليداتو ويشري داكشي اللي بغا. وغير نصيحة مني، الا بدات كتظلم الدنيا راه كتعمر الدنيا بزاف. المهم كل واحد وشنو على من قدر. هنايا الموطع فين قلت لكم كاين هاد المطاعم. هنا مثلا بلاصة حنا غالبا كنجلسوا في واحد المطعم هنا على الشمال فين كنشربوا عصير، داكشي خفيف هكا، ميريندا في العشيه. هانتوما كتلقاو يلاه غادي نوجدوا الطابله باش نجلسوا نعملوا الكاسكروط اولا الميريندا. دابا غادي ندخلوا للسوق فين كاين ال bal، فين كاين الحوايج برا، كاين الغطاوات، كاين ليزور، كاين المهم بزاف. انا جبت لكم هنا ماشي شي حاجة بالضبط، كنعطيكم غير فكره. كيف قلت لكم، الحوايج ديال الرجال موجودين، تشواكط كيحمقوا ب10 دراهم، الشورتيس ديال الرجال، السراول ديال الماركات مخيرين كتلقاهم 30 درهم، 50 درهم و200 على حسب الشطارة ديالك. بالنسبة للصبابط عطاهم الله، خص الواحد يوقف ويقلب مزيان. انا هنايا كنحاول، كانوا الناس بزاف، يعني كنحاول باش نصور لكم هيدا. المهم تاخذوا فكرة دغيا وتشوفوا، يعني تاخذوا واحد الفكرة قبل ما تجيو، او لا اللي ما جاشي يشوف شنو كاين ويتسارى معنا. هنايا الحوايج كتشوفوا معنا، من الافضل كيف قلت لكم من احسن الاوقات. هاد البلاصة اللي كنت سبق لي صورتها لكم في واحد الفيديو قديم عندي، وريت لكم بالضبط فين كاين هاد الموقع. ممكن تدخل من الداخلة ديال رينكون، ما فيهاش تدخلوا فين كاين station Shell، على ليدك rond-point ليدك اليسار، كتهبط للسوق، كتجبر السويقه فين كاين الخضره، كاين الحوت، كاين كلشي موجود. بالنسبة للاثمنه ديال كل حاجه، كل الثمن ديالو، داكشي علاش ما نقدرش نقول لكم الثمن بالضبط. هنايا في ال centre كاين هاد الصبابط، هادو معروفين جدادين، كيكون الثمن ديالهم بين 60 درهم حتى 80 درهم، وكاين القديم وكاين كلشي. هنا هاد المحل هذا معروف حتى هو، وكاين حتى المواعن ديال برا. الواحد يقلب وغيلقى داكشي اللي بغا. كنتمنى تكملوا معايا الفيديو حتى الاخر واشتركوا، واللي باقي ما اشتركش يفعل الجرس وخلي لي like وتعليق ومرحبا بكم. هنا كاين هاد السيكان حتى هما كاين. المهم بزاف هادشي اللي كاين في السوق. المهم كاين هذا الاسبوع الاخراني تبارك الله دخلت السلعه، واللي بغات تكسي راجلها ولا حاجة مخيرة كاينه. كيف قلت لكم، السراول وداكشي، انا قلبت وبانوا لي الحوايج الرجال مزيونين بزاف، وكاين حتى النساء، ولكن انا مشيت بالضبط ديال الرجال والوليدات. هنا كاين هاد المواعن كيف كتشوفوا معايا، هاد les ours عطاهم الله، كاينين les ours والمخدات ديالهم. مثلا المخدة كتلقاها ب 10 دراهم، وليزار كتلقاها ب 40 درهم حتى ل 60 درهم. كيقول لك 60 درهم، ممكن انت تشطر وتديها بديك 40 درهم، ولكن باقيين جدادين. يعني كون كان ميسر ليا انني ندير لكم المشتريات اللي خدينا من السوق، les ours وداك الشيء، كون وريتهم لكم. غير هو الظروف والوقت ما غاديش تيسر ليا في هذا الفيديو هذا نحط لكم داكشي اللي خدينا. هنا كتشوفوا هادو الحويجات ديال الوليدات. هنا هاد البلاصة كاملة كاين هاد السيد هذا كيجيب داكشي ديال برا، كيجيب داكشي مزيون، الالات، داكشي مختلف عنده. المهم هذه فكرة في هاد المدينة الرينكون ولا المضيق، وكنقولوا للناس اللي جاو عندنا مرحبا بهم والف مرحبا. واهم حاجة هو النظام. الا كانت الدنيا عامرة عمارات بزاف تبارك الله، ولكن النظام هو اساس كل شيء. الا كنا منظمين، واخا تكون الدنيا عامرة ومدينة صغيرة صغيره، يعني تهز اكثر من الجهد ديالها. هذا هو السوق اللي في وسط الرينكون. كنتمنى يكون الفيديو عجبكم وخديتوا واحد الفكرة هكذا باش نجيو ان شاء الله وتعرفوا شنو كاين. خليتكم على خير والى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أحيي.